في قلب المغرب، حيث يلتقي الماضي بالحاضر وتتنفس الحجارة عبق القرون. هناك ولدت مدينة ليست ككل المدن، مدينة صمدت في وجه الزمن وكتبت التاريخ بحبر العلماء والفلاسفة والملوك. إنها فاس، العاصمة العلمية والروحية للمملكة، وواحدة من أقدم الحواضر الإسلامية في العالم. من سماء المدينة تظهر الأزقة الضيقة والأسطح المتراصة والقباب المزخرفة، صورة فسيفسائية تخبئ بين زواياها آلاف القصص وأسرار الحضارة المغربية. تأسست مدينة فاس سنة 796 ميلاديا على يد السلطان إدريس الثاني، نجل المؤسس إدريس الأول، لتكون عاصمة للدولة الإدريسية. ومنذ نشأتها جذبت المدينة العلماء والتجار والحرفيين من الأندلس والمشرق، ما منحها طابعا حضاريا فريدا. في القرن التاسع أصبحت فاس مقصدا للعلم والدين، فاحتضنت جامع القرويين الذي يعتبر أقدم جامعة في العالم، لا تزال تمارس التعليم حتى اليوم. كما أنشئت المدارس العلمية كالمدرسة البعنانية والعطارين التي تعتبر روائع للعمارة الإسلامية. تعد المدينة العتيقة في فاس المسجلة في قائمة التراث العالمي لليونسكو منذ سنة 1981، واحدة من أكبر المناطق الحضارية الخالية من السيارات في العالم. داخل هذه المدينة أكثر من 9000 زقاق متداخل، مئات الرياضات والحمامات التقليدية، عشرات المدارس العتيقة والمساجد التاريخية، أسواق الحرفيين التي ما تزال تنبض بالحياة كما قبل قرون، مثل سوق النحاسين والدباغين والجلود. تشتهر فاس منذ قرون بحرفها التقليدية الأصيلة، الدباغة، خاصة في دار الدباغ الشوارة، حيث تتم معالجة الجلود بطريقة تقليدية منذ العهد الوسيط. الزليج الفاسي، وهو أشهر أنواع الزليج المغربي ويستخدم في القصور والمساجد. النسيج والتطريز الفاسي، والذي يتميز بالأصالة والدقة ويستخدم في الجلابيب والقفاطين. هذه الحرف ليست فقط مصدر رزق، بل تمثل ذاكرة جماعية وهوية حضارية. من أبرز معالم المدينة جامع القرويين، الذي قامت ببنائه السيدة فاطمة بنت محمد الفهري القرشي عام 245 هجرية، ويعد منارة علمية عالمية. باب بوجلود، أحد أشهر الأبواب التاريخية وواجهة فنية للمدينة القديمة. المدرسة البعنانية، تحفة معمارية يعود تاريخها للقرن الرابع عشر. قصر البطحاء، الذي تحول إلى متحف يعرض ملامح الفن المغربي. ورغم أن فاس هي مدينة تراث، إلا أن لها وجها حديثا متطورا، خاصة في المدينة الجديدة فاس الجديد، حيث تنتشر الحدائق، المراكز الثقافية، الجامعات، ومحطات القطار الحديثة. تعرف فاس بأنها العاصمة الروحية للمغرب، وتستضيف سنويا مهرجان فاس للموسيقى الروحية العالمية، الذي يجذب فنانين ومتصوفين ومثقفين من شتى أنحاء العالم. هي مدينة تروي للعالم قصة الإسلام المغربي المعتدل المنفتح والضارب في عمق التاريخ. فاس ليست مجرد مدينة، إنها ذاكرة أمة ومرآة حضارة وملتقى للعلم والروح والجمال. من سمائها تبدو كلوحة فنية مرصعة بالقباب والزليج، ومن شوارعها تنبعث رائحة الكتب القديمة وصوت الأذان وهمسات التاريخ. في كل حجر من حجارتها حكاية، وفي كل زاوية أثر. إنها فاس، جوهرة المغرب الخالدة. نأمل أن تكونوا قد استمتعتم بهذه الرحلة. لا تنسوا الإعجاب، التعليق، والمشاركة لدعم عملنا. شكرا على المشاهدة. أترككم الآن لتستمتعوا بمشاهدة بقية الفيديو. إلى اللقاء في الفيديو القادم، ومع السلامة.